بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا التمرين المطلوب هو أنه نكتبوا لا فونكسيون اف هذه على شكل، أو المطلوب هو أنه نلقاو لي دو فورم كانونيك تاع لا فونكسيون اف. دونك شفنا في حصة سابقة كيف الفرق بين أول شيء هما لي فورم كانونيك. قلنا بلي كاين دو فورم كانونيك، كاين لا سوم de produits ou ce qu'on appelle la somme des min termes وكاين le produit des max termes. المطلوب هو ان نلقاهم في اثنين. دونك شفنا كيفاش نخرجوا لي دو فورم هذوك من لا تابل دو فيريتي. اذا كان عندنا لا تابل دو فيريتي تاع لا فونكسيون، دونك لا سوم دي مين تيرم نخرجوهم من لي زونطري وين لا فونكسيون تكون 1، و البرودوي دي ماكس تيرم نخرجوهم من لي زونطري تاع لا طابل وين لا فونكسيون تكون زيرو ايفيدامون. دونك هنا عندي اون فونكسيون لوجيك. دونك هنا واش عندي يا اما تكون عندي لا طابل دو فيريتي، دونك نقدر باغ اكزومبل نسامبليفي هذه لا فونكسيون ومن بعد نخرج لا طابل دو فيريتي، ومن بعد من لا طابل دو فيريتي نخرج لي دو فورم كانونيك. او بيان تلاحظوا اذا كان هنا في الحاله هذه لا فونكسيون تاعي اللي ديجا في سكون بو ابلي ديجا راهي ان سوم دو برودوي. دونك ديجا اللي ان سوم دو برودوي مي ماهيش في لا فورم كانونيك. علاش ماهيش في لا فورم كانونيك؟ لانه مثلا هذا لو تيرم سي ان مين تيرم، دونك هذا سي ان مين تيرم، مي هذا سي ان مين تيرم مي با دون لا فورم كانونيك. يعني هذا الا سي خاصو باغ اكزومبل لو فاريابل بي، وهذا لو تيرم خاصو لو فاريابل سي. معناها اف هذه c'est-à-dire la fonction f نقدر نحولها لإن فورم كانونيك بلا ما نفوت على لا طابل دو فيريتي. c'est-à-dire a بار مثلا b c، هذه نخليها كيما راها. الآن عندي a c. هنا ال a c هذا لو تيرم هذا حاب نزيد له البي، دونك حاب نزيد له البي بمعنى انه حاب يظهر البي. alors كيفاش نزيد البي؟ نضربو في 1 اللي هي b بلس بي بار. يعني بي بلس بي بار ما تاثرش باسكو ا سي في بي بلس بي بار، معناتها لا فونكسيون ما تغيرتش. لكن هنا خرج لي البي، خرج لو تيرم بي بلس. دونك هنا عندي ا بار ماشي ا بار، عندي دونك ا بي بار سي بار بلس نفس الفكره هنايا عندي ا بار بي بار. هنا نحب ننجكتي سي، دونك نحب نزيد ندخل سي في لو تيرم هذا، نضرب في سي بلس سي بار. اذا بالطريقه هذه، دونك بالطريقه هذه نقدرت ندخل البي وقدرت ندخل السي. دونك هنا يبقى برك انه ندير لا ديستريبيوشن. يعني لا فورم كانونيك راح تكون ا بي سي بلس ا. دونك هنا جوست راح نرتبهم، يعني راح تكون ا سي بي. دونك راح نديرها ا بي سي بلس ا بي بار سي. فقط هنا راني نشرت وفي نفس الوقت رتبت لي فاريابل، باسكو مهم جدا انه في لا فورم كانونيك يكونوا لي فاريابل مرتبين. يعني هذه نقطة مهمة جدا. دونك نفس الشيء هنا عندي ا بي بار سي بار بلس، دونك عندي ا ا بار بي بار سي بلس ا بار بي بار سي بار. دونك هذا سي لا فورم كانونيك. دونك هنا سي لا فورم كانونيك تاع لا فونكسيون تاعي. يسمى هذه سي لو اف سي ولا لا بروميير اف سي. يسمى هذه لا فورم كانونيك الاولى اللي هي لا فورم لا somme de produits تاع لا فونكسيون هذه. c'est-à-dire هذه سي لا somme de produits تاع لا فونكسيون. هنا مادام ما عنديش لا طابل دو فيريتي، من المهم انه نكتب لا فورم هذه على شكل اون فورم نيميريك. هذه مهمه جدا انه نكتبها على شكل لا فورم نيميريك، لانه كي تكون عندي هذه سو فورم نيميريك نقدر بعد نقدر
نقدر نخرج لا دوزيام فورم كانونيك. اسمها لو دوزيام فورم كانونيك تقدر تقولوا سي لا كومبليمون تاع البريمير فورم كانونيك. اذا هنا راح نخرج لا فورم نيميريك. دوك نتذكروا حاجه مهمه جدا، انه هنا هذه راح نكتبها على الشكل لا somme des min term. لو نذكروا حاجه كونسيرنو لو مين تيرم، قلنا المره اللي فاتت في لو مين تيرم اذا كان عندي زيرو في لا تابل دو فيريتي يعطيني ا، واذا كان عندي 1 يعطيني ا بار. هذه نقطه مهمه، معناها هنا باش نخرج لا فورم كانونيك نتاعي نابليكي هذه لا كونفونسيون. كي نلقى ان زيرو بلوتو، كي نلقى دونك كي نلقى ان زيرو سي لو ا بار، كي نلقى ان سي لو ا. معناها هنا هذا سي ان زيرو وهذا سي ان 1. دونك هذا لو تيرم سي 0 1. دونك هذا لو تيرم سي كوا؟ هذا لو تيرم سي 1 1 1. قلنا ال1 يقابل لو ا و0 يقابل ا بار. هذا في لو برودوي دي ولا في لا سوم دي ماكس تيرم. دونك هنا نفس الشيء، عندي 0 1 بلوتو 0 1. هنا عندي 1 0 0، وهنا عندي 0 0 1، وهنا عندي دونك هنا واش عندي 0 0 0. دونك فوالا هذا سي لا نيميروتاسيون تاعي. دونك سا سي تو سامبلومون، دونك توجور بلا ما نستخدم لا تابل دو فيريتي. دونك عندي هذه لا نيميروتاسيون. دونك هذه سي لا نيميروتاسيون تاعي. بعد هاد لي تيرم تاعي نحولهم لو فورما بينير. دونك هذه سي كوا؟ سي 3. هذه سي ام 3. دونك سا سي ام 3، سي لو مين تيرم سي لو ام 3. هذه سي كوا؟ سي لو ام 7. دونك سي لو 7 ولا سي لو ام 7. هذه سي كوا؟ سي لو 4 لو 5. دونك سي لو مين تيرم 5. هذه سي كوا؟ سي لو 6 جو بونس، ماشي لو 6 لو 4. دونك سا سي لو 4. دونك هذه سي لو 1 وهذه سي لو 0. دونك اذن اف تاعي فينالمون اف هي دونك هي لا سوم تاع لي مين تيرم تاع واش؟ دونك تاع نرتبهم 0 1 4. بون بلوتو قبل 4 كاين 3، كاينه 3، كاين 4، كاين 5، وكاين 7 6. دونك اذن هذه سي لا فورم كانونيك الاولى. اسمها هذه سي لا فورم كانونيك، اسمها لا فونكسيون sous format canonique. Donc c'est la première forme canonique d'AF. Donc c'est la première forme canonique. Donc كتبنا la fonction تاعنا على شكل une première forme canonique اللي هي هذه. اسمها la première forme canonique اللي هي ce qu'on appelle la somme de produits ولا la somme des mines، la somme des mines termes. الآن كيفاش نخرجوا la somme la deuxième forme canonique؟ donc راح نحتاجوا la deuxième forme canonique. هذه c'est la première forme canonique. La deuxième forme canonique، bon إذا تذكروا مليح في لا تابل دو فيريتي، كي يكون عندي لا تابل دو فيريتي هذه نخرجوها من لي زونطري اللي يكونوا 1، c'est-à-dire la première forme canonique اللي هي la somme des min termes نخرجوها من لي زونطري وين لا تابل تكون 1. معناها هذو لي زونطري زعما 0 وال 1 و 3 وال 4 و 5 و 7 كامل فيهم 1. معناها لي زونطري اللي بقاو اوتوماتيكمون 0. اسمها لي زونطري اللي بقاو في لا تابل دو فيريتي راهم 0. معناها لا دوزيام فورم كانونيك تاعي تسمى لا دوزيام
forme la deuxième forme la deuxième forme canonique هي f تيغال اوتوماتيكمون هنا راح نكتبها اللي هي البرودوي تاع لي ماكس تيرم اللي هما دونك 0 خاطي ال1 ماهوش هو 2 ما كانش هنايا دونك سي لو 2 3 كاينه 4 كاينه 5 6 فوالا 2 و 6 معناها هذا هو لو دوزيام فورم كانونيك سما لو برودوي تاع لو دوزيام ولا سكون ابل لو دوزيام فورم كانونيك وهذا لو دوزيام فورم كانونيك اللي هو يساوي نقدروا نكتبوه بشكل كيما هكذا نقدروا نكتبوه بشكل كيما هذا الوغ لو 2 هو عباره على 1 دونك لو 2 سي لو 1 لو 2 واش هو الوغ نقدروا دوكا العكس دوكا راح نخدموا كيما هكذا راح نسمع من لا فورم نيميريك راح نرجعوا لا فورم تكستويل الوغ 2 هي 1 0 0 الوغ لو 1 0 0 واش يقابلها دونك في لا فورم كانونيك قلنا في اذا تذكروا في لي ماكس تيرم دونك 0 يقابل ان ا والان يقابل الأ باغ معناها عكس لي مين تيرم دونك معناها هذه راح تقابل لي راح تقابل سي دونك بي باغ ا بي باغ سي سما هذه راح تكون ا بي باغ سي بلس لو 6 اللي هو عباره على 1 0 اللي هو عباره على ا باغ بي باغ سي دونك هذه لا فونكسيون بالطريقه هذه راح نكتبوها عباره على ا بلس بي باغ بلس سي في لا فونكسيون دوزيام اللي هي عباره على ا باغ بلس بي باغ بلس سي دونك اذا هذه سي لا فورم نيميريك دونك جبت هذا لو 2 دونك لو 2 اللي هو كيما هكا دونك لو 2 سي دونك سي 0 1 0 وهذا سي لو 6 اللي هو 1 1 0 دونك هذه سي لا دوزيام فورم كانونيك اللي هي البرودوي دي ماكس تيرم اسمها هذه سي لا برودوي دي ماكس تيرم اذا هنا خرج لي برودوي تاع لي ماكس تيرم ونقدر درك نخرج لا طابل دو فيريتي تاعي اسمها حتى لا طابل دو فيريتي نقدر نخرجها من هنا تاع لا فونكسيون نقدر نخرج لا طابل دو فيريتي بكل بساطه دونك نقدر نخرج لا طابل دو فيريتي تاع لا فونكسيون اف هذه دونك نقدر نخرجها فقط اسمها لي دو اسمها دونك هذه سي لونطري الاولى معناها دوزيام اونطري تروازيام اونطري دونك بون مثلا هذه 0 1 2 الوغ 2 هذه نحطها بزيرو والباقي كامل 1 1 حتى لونطري نيميرو 6 الوغ لونطري نيميرو 6 دونك كيف هنا مثلا نلحق 6 نحطها 0 و 7 نحطها 1 دونك سما حتى لا طابل دو فيريتي نقدر اوتوماتيكمون نقدر نخرجها من واحده من لي دو فورم كانونيك دونك خلاصه من هذا التمرين واش هو انه لي فورم كانونيك نقدروا نجبدوهم سواء من لا طابل دو فيريتي اذا كان عندي لا طابل دو فيريتي سواء من ليكسبريسيون اسمها او بيان نقدروا نجبدوهم من لا فورم اللي يعطيها لك اذا عطاك اون فونكسيون بالشكل هذا اون فونكسيون اف بالشكل هذا هنا هذه اقرب ما يكون لا بريمير فورم كانونيك اللي هي اون سوم دو ماكس تيرم هذه اقرب ما يكون اون سوم دو ماكس تيرم معناها من السهوله انك هذه لا فورم اف تحولها لإون فورم كانونيك دونك كيفاش تحولها لإون فورم كانونيك هنا واش يخصك البي دونك تنجكتي البي هنا يخصك سي تنجكتي سي ودير لا ديستريبيسيون وتخرج لك لا فورم كانونيك دونك لا فورم كانونيك اللي هي برودوي او لا سوم دي مين تيرم دونك تحولها لا فورما نيميريك دونك تكودي شاك اكسبريسيون كيما هكذا
مع مراعاه انه ترتب لي فاريابل، لانه هنا كي تنشر عندك ا سي، كي تنشر راح تخرج لك ا سي بي، بس ما تخليهاش ا سي بي، راح تكتبها ا بي سي و ا بي و ا بي باغ ا بي باغ سي، لانه الكوداج لازم يكون كونسيستون. الترتيب تاع لي فاريابل مهم جدا هنا في لي فورم كانونيك. بعد ما تحط لي تيرم تاعك مرتبين، معناها لي فاريابل ا دائما قبل بي، البي قبل سي، تولي دير لا كوديفيكاسيون ولا شكون ولا تريبريزونتيهم سو فورما نيميريك. دونك مع مراعاه انه في لي مين تيرم الان يقابل الا بار يقابلوا الزيرو والا يقابلوا الان، دونك دير لا كوديفيكاسيون هذه عادي. بعد كونفيرتي هذو لي فالور دي شيفر، دونك نقدروا نتخلاو على الام هذه بون جوست باش نقولوا برك سي تان مين تيرم. دونك دير لا كوديفيكاسيون ومن بعد ترتب لي فاريابل تاعك كيما هكا. تسمى هذه سي لا فورما نيميريك، وهذه سي لا فورما تاع لي مين تاع لي مين تيرم. دونك اذا تحصلت على لا بروميير فورم كانونيك اللي هي هذه، واش معناها؟ معناها لا فونكسيون اف هذه لي زونطري 0 1 3 4 5 و 7 هذو كامل قيمتهم 1 في لا طابل دو فيريتي. هذو قيمتهم 1 في لا طابل دو فيريتي. هذا واش معناتها؟ هذا واش معناها لي مينتر، معناها هذو كامل القيمه تاعهم 1 في لا طابل دو فيريتي. معناها نقدروا نستنتجوا بصفه اوتوماتيكيه لا دوزيام فورم كانونيك. لا دوزيام فورم كانونيك هي البرودوي دي ماكس تيرم. دونك قلنا بلي لي برودوي دي ماكس تيرم هو لي زونطري في لا طابل دو فيريتي اللي يكونوا قيمتهم زيرو. اذا كان هذو لي زونطري قيمتهم واحد، معناها ضمنيا لي زونطري اللي ما كانش هنايا اللي هما 2 و 6 قيمتهم زيرو، معناها هذو 2 و 6 يمثلوا لي ماكس تيرم تاع هاد لا فونكسيون، يمثلوا لي ماكس تيرم، معناها اوتوماتيكمون لي ماكس تيرم نقدر نجبدهم من لي مين تيرم. معناتها لي فالور اللي ما ظهروش هنا يظهروا هنا اللي هما 2 و 6. بمعنى 2 وش يقابلها برك هنا يفو فير اتونسيون. 2 في البينار هي 1 0، تسمى 0 1 0. دونك 0 يقابلها الا ماشي الا بار، هنا العكس، هنا 0 يقابلها الا بار، لكن في الماكس تيرم 0 يقابلها الا، الان يقابلها البي بار، والزيرو يقابلها سي. في باسكو هذا قلنا سي تان ماكس تيرم. الماكس تيرم سي اون سوم، تسمى هذه سي اون سوم دو برودوي. دونك هذه سي اون سوم دو برودوي. نفس الشيء لهنايا 6 واش يقابلها 1 1 0. 1 معناتها ا بار، الان الاخرى معناتها بي بار، الزيرو معناتها سي. وبالتالي هذه هي لا دوزيام فورم كانونيك اللي هي تاع لا فونكسيون اللي هي دونك ا دونك هي نكتبوها هنايا هي ا بلس بي بار بلس سي في ا بار بلس بي بار بلس سي. دونك هذه سي اون فورم دونك تقدروا تسميوها لا دوزيام فورم كانونيك تاع لا فونكسيون. هذه سي لا دوزيام فورم كانونيك. بيان سور هذو لي دو فورم كانونيك ماهمش سامبليفي، يعني ils sont pas simplifiés. c'est pas la forme minimale. هذه مش لا فورم مينيمال وهذه مش لا فورم مينيمال، لانه هو ما طلبش مني لا فورم مينيمال، طلب مني لي دو فورم كانونيك. معناها هذه نقدر نحولها الى فورم مينيمال. مثلا سي هذا نخرجوا فاكتور كومان تولي سي في ا بلس بي بار اكسيتيرا. دونك نقدر نسامبليفي هذه لا فورم كانونيك باش نتحصل على لا فيرسيون سامبليفي تاع اف، ولا نسامبليفي هذه اكسيتيرا. لكن المطلوب هنا هو فقط لي دو فورم كانونيك، ماشي لي فورم مينيمال. دونك فوالا هذا كل ما يخص السؤال هذا، وكيفاش نخرجوا لي دو فورم كانونيك تاع اون فونكسيون. المهم بارك الله فيكم على المتابعة، إلى اللقاء إن شاء الله في تمرين آخر.